السلام عليكم خاوتي، صحة فطوركم. اليوم l'affaire راهي عند الموبيتيك 34، راه داير واحد concours باهي وفيه كادوات ما شاء الله. Les cadeaux خويا اسلام واش كاين؟ خويا هذه المرة نديرو فائزين. عندنا المرتبة الأولى عنده ساعة T800 AirPods 3، الفائز الثاني عنده smartwatch T800 Ultra، والفائز الثالث عنده AirPods 3. شروط المسابقة خويا سهلة، أي واحد يجينا لهنا la boutique يستفاد من الخدمات تاعنا، soit يشري التليفون، يبدل تليفون، يشري anti-choc، les chargeurs، les incassables، المهم اي حاجة تستفاد منها من عندنا اسمك راه يدخل في السحب لهنا خويا على الجوائز هذو كيما راكم تشوفوا خاوتي. وال tirage راح يكون نهار العيد خاوتي. مرحبا بكم و abonnez لنا la page برك خاوتي، والسلام عليكم. ما بقانا غير نقول لكم خاوتي في la fin تاع la vidéo العنوان تاع المحل راه في 217 قدام المسجد تاع سلمان الفارسي. خاوتي abonnez ال compte تاع موبي تيك ستور وكش ما طاقيونا اصحابكم يستفادوا من الخدمة هذه. مرحبا بكم والسلام عليكم.